اقول لكم بقى ازاي وصلت للسلام النفسي اللي انا بقيت فيه دلوقتي، ولا لما يحصل حاجه بقى اقعد افكر ليه ازاي ده حصل وازاي وعمل ايه وازاي، يعني كلها تفاصيل وحاجات تاخد من طاقتي. عرفت ازاي بقى ان انا تخطيت المرحله في الحياه. ازاي تخطيت المرحله دي؟ واحده صاحبتي يعني كنت اعرفها او اعرفها يعني، بس علاقتنا مبقتش قويه، شفتها امبارح. دي كانت عامله ايه بقى في 2012؟ اتخطبت فجأة في 2012 عادي، فجأة احنا عارفين طبعا، خلاص احنا اتعودنا يعني موضوع الخطوبات المفاجأة ده عادي جدا. فانا الموضوع ده بصراحة عمري ما نسيته، عمري ما نسيت لك يا آلاء الخطوبة بتاعت 2012 اتخطبتيها فجأة. اوكي هي دلوقتي معاها اولاد ومجوزة ومخلفة وخلاص يعني الموضوع خلص، بس انا ما نسيتوش، ما قدرتش اتخطى الموقف ده لان احنا كنا انتيم. فلما قابلتها امبارح بعد 12 سنة سألتها تاني، قلت لها انا عايزة افهم عرفتيه ازاي في 2012 واتخطبتي فجأة واحنا كنا مع بعض كل يوم؟ لسه بتقولي انت لسه فاكرة؟ شيلي بقى الموضوع من دماغك. وليه بتفكري فيه؟ ده من 2012 وقديم. لا، قلت لها لا تكوني فاكره ان انا لسه بفكر في الموضوع ده ولا مضايقني ولا اي حاجه. حبيبتي براحتك، احنا كنا اصحاب وكنا انتيم وكنا كل حاجه، وانت فجاه اتخطبتي كده وما قلتيش ولا اي حاجه. بس براحتك، انت فاكره الموضوع في دماغي؟ انا مش موضوع مش في دماغي ولا حاجه. فات 12 سنه، فات 12 سنه، انت فاكره ان انا هبقى فاكره بعد 12 سنه؟ ولا في دماغي. انا عايزه اعرف ليه ازاي. ما جاوبتنيش طبعا وسابتني ومشي، وانا طبعا دماغي شغاله برضو. ما هو انا عايزه أعرف. كنت متوقعه انها مش هتجاوبني، وحشه وحشه، وفاكره ان الموضوع لسه في دماغي، ولا الموضوع ولا في دماغي ولا لسه بفكر فيه اصلا. وهتصرف على فكره، هعرف يعني. انا بس عايزه افهمك ان انا هعرف، ولو ما عرفتش من 12 سنه فممكن اعرف بعد 14 سنه عادي، مفيش حاجه بتستخبى. تمام. انما بقى موضوع في دماغي ومش في دماغي وكده، لا الموضوع مش في دماغي كده كده يعني. تمام، بس هعرف.